السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله يومكم بكل خير وبركة. رجعنا معاكم مع الدرس الرابع من دروس اختبار فحص شبكات الواي فاي. في درس اليوم رايحين نتعرف على كيفية استخراج الشبكات المخفية ومعرفتها، بالإضافة إلى رايحين نتعرف على القنوات ومدى تأثيرها على قوة الإنترنت أو الإشارة. في البداية أول شيء لازم نتأكد من أن كرت ألفا شغال وعلى المود مونيتور حتى نبتدي درس اليوم. لاحظ هذا الرقم يلي جنب الفريكونسي 2.432 جيجا هرتز. هذا الرقم يمثل أي قناة؟ إذا ما عرفت بعد شوي إن شاء الله بتعرف. نروح نشغل الأمر aerodump-ng WLAN 1. مثل ما تلاحظ في هذه الخانة هذه القناة أو الشانل، ومثل ما تلاحظ أن الأرقام عشوائية ما بين 1 إلى 14. إذا شغلنا الأمر بدون تحديد رقم القناة فبتكون بشكل تلقائي على القنوات وتسوي هوبينج على القنوات. خلونا نتعرف شوي على هذه القنوات. في عندنا هذا الجدول. في الخانة الأولى هذه هي أرقام القنوات وتبتدي من 1 إلى 14، وفي الخانة الثانية اللي هي الفريكونسي بالميجا هرتز وهي على تردد 2.4 وتبتدي ب 2412 وتنتهي ب 2484. ولو تلاحظ أن الفرق بين كل قناة واللي بعدها أن الرقم يزيد بمقدار 5. لاحظ الفرق بين القناة الأولى والثانية، الفرق بينهم 5، وبين الثانية والثالثة الفرق بينهم 5، إلى القناة رقم 13، ما عدا القناة رقم 14 فتزيد أكثر من 5. لو نرجع للخلف شوي بتلاحظ هذا الرقم اللي جنب الفريكونسي يلي هو 2432 يلي سألنا فيه على أي قناة. قارن في الجدول وشوف رقم القناة كم. بتلاحظ انها على القناة رقم 5، يعني ان كل قناة يمثل لها فريكونسي معين. وفي الثلاث خانات الأخيرة هذه الدول اللي تسمح بأرقام القنوات، يعني في أمريكا تسمح من 1 إلى 11 قناة بس، وفي معظم دول العالم ومنها إحنا الدول العربية فتسمح من 1 إلى 13 قناة. أما اليابان فتسمح لجميع القنوات اللي هي 14، لكن 14 بتكون بس على بي. لازم نتعرف على هذه القنوات لأنها لها علاقة في تقوية الإنترنت الخاصة فيك، وبنفس الوقت إذا كنت تستهدف شبكة وكانت مثلا على القناة رقم 11 فلازم يكون كرت الألفا على قناة 11 أو نفس القناة. ما يصير تكون الشبكة المستهدفة على قناة وكرت ألفا على قناة تختلف. الحين نشوف مع التطبيق شلون نخليها على نفس القناة. نرجع مرة ثانية لسطر الأوامر ونكتب iwconfig WLAN 1 channel ونحط مثلا رقم 10، وبهذه الطريقة غيرنا رقم القناة إلى رقم 10 أو تغير إلى أي رقم مناسب تشوفه. نفتح مرة ثانية ونشغل الأمر aerodump-ng WLAN 1 بدون تحديد أي شيء ونضغط انتر. نوقف الأمر وبنلاحظ أن في عندنا شبكتين. الشبكة الأولى باسم واضح وهو دكتور بروسيس، أما الثانية لينث 16، يعني هذه الشبكة مخفية. ولو تلاحظ أن رقم القناة 13 فلازم تغير كرت ألفا إلى القناة 13 مثل ما سويناها قبل شوي. درسنا لليوم شلون نطلع اسم هذه الشبكة المخفية. وجود الشبكات المخفية هي كنوع من الحماية، يعني أصحاب هالشبكة حبوا يخفوا الشبكة عن الملاقيف أو المتطفلين حتى ما يحاولوا يشبكوا على الشبكة، لكن في طريقة تقدر تستخرج فيها اسم الشبكة، وهذه الطريقة سهلة جدا وبكم خطوة عن طريق بعض الأدوات في كالي لينكس. أول شيء بتلاحظ أن لينث 16 يعني اسم الشبكة طولها 16 كاركتر. احفظ هذا الشيء علشان وقت ما نستخرج الاسم بنلاحظ أن فعلا كان اسم الشبكة 16 كاركتر أو حرف أو رقم. نروح نشغل برنامج الواير شارك حتى نشوف شلون البرنامج يحلل ويقرأ لنا المعلومات. من واجهة البرنامج رايحين نختار WLAN 1، هذا خاص في ألفا. يمكن عندك يكون WLAN 0 أو أي اسم ثاني، هذا الشيء يعتمد على الاسم اللي موجود عندك، لكن أنا في هذه الحالة موجودة عندي WLAN 1. ونضغط ضغطتين ويبتدي البرنامج بقراءة الباكجات. نوقف البرنامج حتى نقرأ مع بعض النتائج اللي طلعت معانا. لاحظ في هذه الخانة اللي هي كلمة البرودكاست
المعروف ان الراوتر يرسل برودكاست للمنطقة اللي حوله، تعلمنا بوجوده، علشان كذا اذا بغينا نشبك الاجهزة ان كانت الجوال او اي جهاز ثاني عن طريق الواي فاي، بنلاقي شبكات متوفرة ونختار منها اي شبكة مناسبة او خاصة فينا، فهذا الشيء اللي خلينا نشوف هذه الشبكات. لكن لاحظ في خانة المعلومات بنلاحظ ان في اسم دكتور بروسيس اللي هي اسم الشبكة الظاهرة، والاسم الثاني اللي هو عبارة فقط عن رموز او اي شيء مخربط، وهذه هي الشبكة المخفية اللي رايحين نستخرجها بعد شوي. خلونا نفتح الشبكة الظاهرة بالضغط مرتين على الزر الايسر في الماوس حتى نقرأ بعض المعلومات. بنلاحظ ان في كثير من المعلومات، بس ان شاء الله في الدروس القادمة رايحين نتعلم اكثر على برنامج الواير شارك، بس نركز على الشيء اللي يهمنا في درس اليوم. لاحظ هذا هو اسم الشبكة اللي ظهر عندنا، وتحت بنلاحظ على أي قناة هذه الشبكة شغالة يلي هي 13. خلونا نفتح الباكج الثاني للشبكة المخفية، وبنلاحظ ان اسم الشبكة مخفي وبرموز او ارقام غير مفهومة، وبعد في نفس الشيء شغالة على القناة 13. نروح نسوي عملية فلترة في برنامج الواير شارك ونركز بس انها تطلع لنا النتائج المحددة اللي نحتاجها. انا في هذه الحالة رايح اركز على النتائج الخاصة بالشبكة المخفية. الطريقة الاولى ان نضغط رايت كليك ونحدد الماك ادرس الخاص بالشبكة المخفية، او من خانة الفلتر نكتب wlan.bssid والماك ادرس الخاص بالشبكة المستهدفة. ومثل ما تلاحظ ما طلعت لنا الا هالنتائج اللي هي الشبكة المستهدفة. نخليها مثل ما هي وخلص دور الواير شارك. الحين نرجع مرة ثانية لسطر الاوامر ونشغل ونختار الماك ادرس الخاص بالشبكة المخفية حتى نركز عليها بس، ونكتب الامر aerodump-ng wlan 1 -bssid والماك ادرس الخاص بالشبكة المخفية. الحين بس الظاهر عندنا هالشبكة المستهدفة، لا تقفلها ولا تقفل الامر ولا تقفل الصفحة، لا تجيب العيد بعدين تتخربط وتخربط نفسك، خلها مثل ما هي. وفي عندنا طريقتين حتى نستخرج اسم الشبكة اللي هي الباسف والاكتف. الطريقة الاولى اللي هي الباسف، يعني اصبر طال عمرك لين يجي واحد ويشبك على الشبكة، واول ما يشبك بشكل تلقائي راح تتعرف على هذا الاسم. او اذا ما عندك صبر نروح نستخدم التقنية الثانية اللي هي الاكتف، يعني روح اطرد اي واحد من الشبكة اذا كان في احد شابك عليها، وبعدين اذا رجع بشكل تلقائي للشبكة بتظهر لك اسم الشبكة في هذه الخانة. سهلة صح؟ خلونا في التطبيق. حاليا مثل ما نلاحظ ان في عندنا واحد شابك على الشبكة، نروح ونطرده. بس شلون؟ رايحين نستخدم اداة MDK3، واستخدام البرنامج بسيط ان شاء الله. اول شيء نروح ناخذ اسم الماك ادرس الخاص بالشبكة المخفية، نكتب الامر ايكو والماك ادرس الخاص بالشبكة المخفية ونحطها في الملف البلاك ليست. نروح نستعرض الملف بالامر كات وبنشوف ان فعلا الماك ادرس موجود. هذه هي الخطوة الاولى. نروح للخطوة الثانية ونشغل الاداة ونكتب الامر التالي mdk3 wlan 1 اللي هو اسم الشبكة d -b blacklist -c اللي هي رقم القناة واللي بتكون 13. وقبل لا تضغط انتر نروح نشغل برنامج الواير شارك مرة ثانية، ونرجع للأداة ونضغط انتر، وعلى طول نروح للنافذة الأولى ونراقب عن كثب وننتظر شوي. الحين البرنامج MDK3 قاعد يسوي عملية طرد للشخص الموجود في الشبكة، وهذا الشخص بشكل تلقائي بيرجع يشبك في الشبكة. ومثل ما شفنا ان اسم الشبكة المخفية ظهرت، والحين عرفنا الاسم. ولو تلاحظ ان فعلا اسم الشبكة 16 حرف، والمسافة ترى يحسبها بعد. الحين تقدر تصيد الهاند تشيك على الشبكة وتكسر الباسورد اذا حبيت. وسبقت وشرحت هذه الطريقة في الدرس السابق، واللي ما شاف الدرس السابق يتابع الدرس ويتعرف على الطريقة. نرجع للواير شارك حتى نشوف شيء نستفيد منه. بتلاحظ ان في دي اسوسيشن ودي اوثنتيكيشن. هذا يوم شغلنا اداة MDK3 علشان نطرد المتصلين بالشبكة المستهدفة، فاحنا قاعدين نجبره
يطلع من الشبكة، علشان كذا طلع عندنا في الراوتر دي authentication ودي association. يعني أنت كمختبر اختراق، إذا أنت متكي في البيت وحسيت أن الشبكة عندك فيها يمكن في واحد حولك قاعد يجرب هذا الشيء عليك، بس اللي عليك افتح برنامج الواير شارك وحلل الباكجات. إذا حصلت هذا الشيء اللي هو الدي authentication أو الدي association متكررة بشكل متواصل وأكثر من مرة، يعني هذا أن في واحد ملقوف قاعد يجرب هالشيء عليك. بتقول لي طيب كيف أعرف مكانه أو كيف أعرف مين هو؟ حاليا روح دور عليه لحالك، وإن شاء الله في دروس جاية رايحين نتعلم شلون نكشف إذا فعلا في مخترق في الشبكة وشلون نحدد مكانه. بس تحديد مكانه ما راح يكون بشكل دقيق، بيكون بشكل تقريبي. طيب خلصنا هذه الجزئية وعرفنا شلون نكتشف الشبكات المخفية. نروح لإعدادات الراوتر ونتعلم شيء بسيط، بما أنك فاتح الفيديو علشان تتعلم شيء يفيدك إن شاء الله. الحين حنا موجودين في إعدادات الراوتر، وإعدادات الراوتر تقدر تدخلها عن طريق البراوزر وتكتب الاي بي الخاص بالراوتر. مثل ما تلاحظ في عندنا هنا شبكتين، الأولى اللي كانت هي ظاهرة والثانية اللي كانت مخفية. من هنا تقدر تخفي الشبكة، يعني مخفية أو enable وتكون ظاهرة. ومثل ما تعلمنا إذا حطيناها مخفية يعني ما يسوي عملية برودكاست وتكون الشبكة مخفية. نروح لل WLAN Advanced Setting ونتعرف على بعض الإعدادات. بنلاحظ إن في الوركينج باند في عندنا 2.4 وفي عندنا ال5، لكن إذا رحنا للشانل أو القناة بشكل تلقائي تكون أوتو أو أوتوماتيك، يعني كل مرة الراوتر يبدل القناة بشكل أوتوماتيك. طيب شلون تختار أي قناة أنسب لك وأسرع لك؟ في تطبيق ينزل على الهاتف في الجوال اسمه واي فاي أنالايزر. بعد ما تفتح التطبيق وتروح على Channel Rating بتلاحظ فوق مكتوب اسم القناة وعلى أي قناة موجودة حاليا. القناة الموجودة حاليا رقم 10، لكن يقول لك في عندك القناة رقم 13 و4 و1 و2 و3، هذه يعتبر أفضل القنوات. فبدل القناة عن طريق الراوتر مثل ما شفنا قبل شوي على القناة اللي تشوفها الأنسب. هذه لأن إذا كان حولك شبكات كثيرة وعلى نفس القنوات، هذه يسبب لها بطء في سرعة الانترنت والشبكات الثانية تأثر عليك. فاختار قناة ما حد يستخدمها أو استخدامها قليل، والبرنامج يعطيك اقتراح على أفضل هذه القنوات اللي تشبك عليها مثل ما لاحظنا. وبعدين ارجع لإعدادات الراوتر واختار القناة المناسبة. يعني مثلا بختار أنا قناة رقم 10، ولو نرجع على سطر الأوامر ونشغل الأمر ايرو دمب بنلاحظ أن القناة صارت على رقم 10. وصلنا لنهاية الدرس وفي سؤال. عرفنا أن هناك 14 قناة يلي هي من 1 إلى 14 على التردد 2.4 جيجا هرتز، والسؤال هل هذا الكلام ينطبق على التردد 5 جيجا هرتز؟ يعني نفس القنوات بتكون أو تختلف؟ لا تنسى تجاوب في الكومنتات، بالإضافة إيش حاب يكون الدرس القادم، ونشوفكم على خير في دروس قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.